بسم الله. في هذا الشريط سوف أبين لكم كيف نقوم باحتساب المعاش، وذلك من خلال الموقع الخاص بوزارة الوظيفة العمومية. وسوف نأخذ كمثال أستاذ تعليم ابتدائي متزوج وأب لطفلين، منخرط التعاضدية العامة لوزارة التربية الوطنية. تاريخ ازدياد 28 ماي 1960. تاريخ التوظيف 16 تنبير 1982. الدرجة الأولى أو سلم 11، رتبة 11. ثم بعد ذلك سوف ندلي بالوضعيات الإدارية الخاصة بهذا الموظف خلال 96 شهر الأخيرة قبل الإحالة على المعاش. عندنا 5 ديال الوضعيات الإدارية غادي نبينهم في الجدول بطبيعة الحال. الوضعية الأولى وهي باش غادي يخرج الموظف 31/8/22، ف سلم 11، رتبة 11. يعني من واحد الوضعية غادي تكون من 16/9/21 إلى غاية 31/8/22. ثم الوضعيات الأخرى. إذا دون أن أطيل عليكم سوف ننتقل للموقع. الرابط الموقع هو هذا، يعني www.mmsp.gov.ma. Donc on va voir la situation d'un enseignant du primaire, marié, père de 2 fils, engagé avec la mutuelle de l'éducation nationale. Date de naissance 28 mai 1960. Date de recrutement le 16 septembre 1982. Échelle 1, échelle 11, pardon. L'échelon 11. Et en bas du tableau, nous avons les différentes situations administratives relatives à cet enseignant durant les 96 derniers mois, avant la radiation. Alors nous allons voir en détail tous ces données-là et on va les insérer et dans leur cadre respectif ensemble. Ala barakatillah, donc nous commençons. La première des choses, donc nous allons faire entrer l'adresse du site. Vous voyez, mmsp.gov.ma. Nous avons donc le site, il est en arabe. On peut traduire ou modifier la langue de cette fenêtre là en arabe ici, ou en français ici. En cliquant sur Arabi ou bien sur français, on aura la langue souhaitée. Donc nous revenons vers l'arabe pour bien montrer comment ça se passe. Alors une fois nous avons la fenêtre, كنمشيو للخدمات هنا وكنكليكو على نقرأ على هاد لا كوموند مماثلة المعاش، ثم بعد ذلك ننقر على مماثلة المعاش. عندنا التبويب الأول، المعطيات الأساسية. دونك هنا غادي ندخلو المعطيات الخاصة بهذا الموظف هذا كما سبقت لي شرت لكم. ها هي المعطيات الخاصة بهذا الأستاذ. مرة غادي نعاودو نرجعو لهاد المعطيات. سبب الإحالة على التقاعد، الاختيار اللي عندنا هو ماشي تقاعد نسبي بطبيعة الحال، حد السن. كاينين حالات أخرين. اليوم في هذا الشريط غادي نقتصروا على الحالة ديال حد السن. تاريخ ازدياد كما قلنا، تاريخ ازدياد هو ماي 1960، 28 ماي 28 ماي 1960. هي عملية حسابية 60 عام ديال العمل
فغادي تجيبنا ل 28/5/2020، ولكن غنضيفو سنتين نظام جديد ديال التقاعد. كلشي كيعرف بأن صحاب 60 غادي تزاد ليهم سنتين، فغادي توصل 28/5/2022. هنا دابا اوتوماتيكيا تاريخ الحذف من الأسلاك هو اللي غادي الموقع هو اللي غادي يدرجها اوتوماتيكيا. ننتقلو لتاريخ التوظيف. عندنا شو تنبيه 82 16. إذا 16/9/82. حالة حد السن خاصنا دابا نحدو، يعني هذا الإطار هذا، هاد المعلومات نحدوها حتى هي تاريخ الحذف من الأسلاك. إذا حالة حد السن اشنا هو الحالة اللي خاصة بهذا الموظف، ماشي الحالة العامة، ماشي الحالة ديال الأساتذة الباحثين. هاد الكوموند هادي حالة الموظفين الخاضعين للنظام الأساسي الخاص بموظفي وزارة التربية الوطنية. هنا كاين واحد لاكاز خصنا نعمروها حتى هي. هل تم تعيينكم كسفير؟ إلا كنا ديجا كنا شي مرات سفير غادي نعمرو هاد سميتو. هل انتهت أو تم انتهاء مهامكم كسفير قبل بلوغكم حد السن؟ غادير نعم أو لا. هنا هذا ماشي هو الاختيار اللي بغينا نديرو لا. هل تم تعيين تمديد حد سنكم إلى ما تم السنة؟ بطبيعة الحال كنعرفو مادام هاد الموظف غادي يتقاعد في 28/5/2022 غادي نكوشيو غادي تكون وسط السنة، دونك خصو يكمل السنة. غادي نديرو نعم. تلاحظوا بأنه كتغير هاد التاريخ هذا ولا 31/8/22. إلا عاودنا درنا لا غادي يرجع 28/5/2022. تلاحظوا بأنه كيكمل الموظف حتى آخر السنة الدراسية اللي هو 31/غشت/2022. دونك كنكوشيو هنا نعم، وكتغير تاريخ الحذف من الأسلاك إلى آخر السنة. إذا هذا الإطار هذا اللي خاص تاريخ الحذف من الأسلاك هو أمر المعطيات. ندوزو دابا الوضعية الإدارية عند التقاعد. فرضوا مثلا أن عند التقاعد هذا الموظف اللي دخلنا ليه المعلومات غادي يكون هو موظف ديال وزارة التربية الوطنية. الهيئة بطبيعة الحال هيئة التدريس. الاختيار إطار أساتذة التعليم الابتدائي. أنا كنتبع على حساب المعطيات اللي درجت في المثال. هنا نتوما كل واحد على حساب الوضعية ديالو غادي يدخل المعطيات الخاصة به. إذا أتابع الدرجة كما قلنا المثال الدرجة الأولى أستاذ تعليم ابتدائي الدرجة الأولى. الرتبة بطبيعة الحال نقولوا مثلا الرتبة 11 خاصة بالسلم 11 وهي 675. إذا غادي نواصلوا إدخال وإدراج المعطيات. الخدمات، هل أنجزت خدمة مدنية؟ في حالة كنتي جزتي شي خدمة مدنية كتكوشي هادي وكدير مدة الخدمة المدنية المنجزة بالأشهر. هنا كتحدد شحال من شهر، 10 شهور 18 شهر إلى آخره. في حالة ما كاينش غادي ديكوشي هادي وصافي. هل أنجزت خدمة عسكرية؟ نفس المشكل، إلا كنتي نجزتي غادي دير نعم وتحدد المدة ديال الخدمة العسكرية. سينو كتكليكي ديكوشي هاد لاكاز. حالة انقطاع عن العمل، هناك بعض الموظفين الذين ينقطعون عن العمل لسبب ما. ففي حالة كانت عندك واحد حالة انقطاع عن العمل كتكليكي على جديد وكتحدد اشنو هو السبب ديال انقطاع العمل. واش الاستدعاء، واش حذف من الأسلاك بطريق الإعفاء، أو عزل مؤقت. اللي كتختار وحدة في هادو مثلا عزل مؤقت خاصك تحدد تاريخ البداية وتاريخ النهاية. وإلا ما كانش عندك انقطاع العمل كتكليكي على هاد لابوبيل هادي مسح وكيتمسح هادشي كاع. داكوغ. غادي ناخدو الحالة العادية التعاضدية والتعويضات العائلية. إذا هاد الإطار خاص بهاد المعطيات هادي.
تعاضدية غنحدو، حنا قلنا بأن التعاضدية العامة لوزارة التربية الوطنية. متزوج نعم، عدد الأطفال جوج. إذن هاد النافذة قاع المعطيات دخلناها. غندوزو دابا للتبويب الخاص بالأجر المرجعي، عاد من بعد نتيجة مماثلة المعاش. إذا بقى لنا نافذة أخرى عاد نعرفو النتيجة ديال العمل ديالنا. ننتقلو النافذة الموالية بالنقر على هاد البوطون، هاد الزر هذا التالي. إذا هنا كتجينا نافذة أخرى خاصة بالأجر المرجعي كيفما كتشوفو هنا وفقا لفصل 12 مكرر من القانون رقم 1171. يحدد الأجر المرجعي الذي يحتسب على أساسه معاش التقاعد في متوسط عناصر الأجر التي خضعت للاقتطاع من أجل المعاش برسم 96 شهر الأخيرة من الخدمة الفعلية المنجزة إلى غاية تاريخ الحذف من الإسلاك. يرجى تحديد مختلف الوضعيات الإدارية خلال الفترة الممتدة من. إذن هنا حدد لينا، خصنا نحدو كاع الوضعيات اللي كان تمتع بها هذا الموظف من 31/8/2014 حتى لتاريخ الإحالة على التقاعد، حتى لا دات دو رادياسيون. داكوغ. الوغ هنا تاريخ المفعول، هنا غادي نشوفو 675 رقم استدلالي +11. خصنا نعرفو المفعول ديالها. غادي نحدو نقولو مثلا وهي إذن كيف ما كنشوفو هنا المفعول ديالها من 16/9/21 حتى 31/8/22. الموظف كان الوضعية الإدارية ديالو هو رقم استدلالي 675 رسم 11 الدرجة الأولى. إذن هنا حددنا السنة الشهر، ثم غادي نديرو اليوم اللي هو 16. موظف وزارة التربية الوطنية، هيئة التدريس، إطار أستاذ تعليم ابتدائي، أستاذ تعليم ابتدائي من الدرجة الأولى، الرتبة والرقم الاستدلالي هو هذا. إذن هاد الوضعية غادي نضيفوها للقائمة. الوضعية الأولى ها هي تسجيلات. دابا خصنا ما تبقى من 96 شهر، حنا يلاه دابا درجنا 11 شهر و15 يوم، خصنا كاع الوضعيات الأخرين اللي باقي غادي يكملوا لنا 96 شهر نوضحوهم. تاريخ المفعول، دابا غادي نشوفوا الوضعية الثانية. نرجعوا سميتو هي هاد الوضعية الثانية. الموظف كان الرقم الاستدلالي ديالو 639 رتبة 10 الدرجة الأولى من 16/9/2019 حتى لغاية 16/9/2021. إذن المفعول ديال هاد الرتبة هادي كيبدا 16/9/2019. غادي نديرو 2019 شو تنبير. إذا المفعول ديال هاد سميتو الثانية اللي هي 11، لاحظوا بأن مبقاش لأنه كانت عنده قديمة. غادي نديرو هادي. هاد الوضعية أخرى غنضيفوها للقائمة. هاد الوضعية لاحظوا بأنه فيها 24 شهر. الوضعية الثالثة، وهو رقم استدلالي 606 رتبة 9 الدرجة الأولى ابتداء من تاريخ المفعول هو 16/9/2016. إذن ابتداء من 16/9/2016 موظف كان عنده رقم استدلالي 606 رتبة 9. إذن هاد الوضعية هادي حتى هي غادي نضيفوها.
الوضعية الرابعة، من خلال الجدول غيبان لينا بأن الموظف كان رقم الاستدلالي ديالو هو 512، الرتبة 10، الدرجة الثانية، يعني أنه ترقى في خلال هذه الفترة هذه. دونك راني حنا نوضعوا له ندرجوا هاد المعطيات ديال خاصة بهاد الفترة هذه. بطبيعة الحال البداية ديالتها من 16 شتنبر 2014 حتى ل 16 عفوا هنا حتى ل 16 شتنبر 2016. داكور. إذا الوضعية الأخرى غادي تبدا من 2014 ياك، و شهر شتنبر 16، ولكن خصنا نغيرو هادي إطار سادة التعليم ابتدائي الدرجة الثانية، خصنا ناخدو له يعني هاد الرقم الاستدلالي هذا الخاص بالرتبة 10 ديال الدرجة الثانية. إذا هاد الوضعيات هي غادي نضيفوها. تلاحظوا بأنه وضحنا الوضعية الإدارية ديال 24 شهر هادي، ثم ديال 36 شهر، ثم ديال 24 شهر، ثم ديال 11 شهر. باقي لينا دابا الوضعية من هي هادي اللي موضحينها، هاي من 31/8/2014 حتى ل 16/9/2014 ياك. إذا هي اللي غادي نوضعو تاريخ المفعول ديالها هنا أغسطس 31، هادي غادي تتغير، غادي تولي 9. نعم، نضيفو هاد الوضعية هادي. نتأكدو من المعطيات، عندنا 5 الوضعيات هما هادو اللي عندنا. ف إن فوا دخلنا المعطيات ديال الخاصة بالوضعيات الإدارية ابتداء من 31/8/2014 حتى ل 31/8/2022 كندوزو للنافذة الموالية، نديرو تالي، كليكيو على الزر تالي. هنا تيقولك تحذير: يعتمد احتساب معاش على المعطيات التي قمتم بإدخالها. هل أنتم متأكدون من صحة المعطيات؟ بطبيعة الحال غتعاود تأكد واش المعطيات اللي دخلتي صحيحة ولا لا. عادة تكليكي على نعم. نعم، نكليكي نعم. ملي كنكليكيو على نعم كتجينا التبويب الثالث الخاص بنتيجة مماثل المعاش، والموظف كيعرف بالضبط شحال غادي يكون عنده الصافي الشهري من بعد ما دخل كاع المعطيات الخاصة به واللي كتعلق بالوضعيات ديالو خلال ممارسته، الوضعيات اللي مر منها خلال المسار المهني ديالو. هناك بعض الخانات يمكن لكم تعمروها، بحال مثلا البريد الإلكتروني اختياري، ماشي ضروري دخل البريد. وتقييم الخدمة يمكن لك مثلا دير 4 نجمات أو 5 أو ما ديرش، ماشي مشكل. يمكن لك حتى التعليق ديرو كليكي على إرسال. سينو كيمكن لك ترجع باش تصح بعض المعطيات، مثلا الا بان لك بانه شي حاجه ماشي صحيحه، ويمكن لك دير مماثله جديده تكليكي على هذا الزر، ويمكن لك تحميل النتيجه. غير هذا البوطون هذا باقي ماشي شغال. الى هنا ناتي الى نهايه هذا الشريط. قبل ان اودعكم ادعوكم اخواني الضغط على زر اعجاب، اشتراك، ثم مشاركة هذا الشريط مع جميع الأصدقاء و لي كونتاك ديالكم كاملين. كما يمكنكم إدراج تعليق من خلاله تطرحون أسئلتكم أو اقتراحاتكم أو بكل بساطة تشجيعكم. دمتم في رعاية الله، وإلى شريط قادم بحول الله.